Hi. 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 Sorry بس مين المعلم؟ أنا. مين يعني؟ أنا. طيب أنت ولا هو؟ أنا هو. مين يعني؟ أنا المعلم. إيه تشرفنا. هو أنا تشرفت. شايف سيارتي؟ بدي أعملها بوي. عيني هي تكرم عيني. قد إيه بتكلفني؟ خليها علينا هالمرة. لا ما بحب، أنا بحب أدفع. وأنا بحب أخوي. ما بعرف بس يمكن طبق الحلقة على بعضها. اثنين اثنين مشان الله شي قالون بس ما حملوني ركبي. هدي هدي ما عاد فيني هدي. اثنين. ايه معلمي اتصل مع البلدية؟ من وين نبلش بالسيارة؟ بس والله كثير هيك. خلص بلا مصاري. طيب قد يا شو قلت لي اسمك؟ قيس. قيصر. قيسو قوليها على قلبي، أحلى مرة بسمع فيها اسمي، لك تضربي يا سمسمة. طيب يعني ما بتكلمني؟ خلص بلا ليرة. طيب بدي أسألك سؤال. يا الله شو مهضومة، تفضلي. أنت المهضوم. ايه ايه مهضوم. طيب وين في هون محل بيبيعوا كرواسون؟ كرشو؟ كرواسون. كرتنين. ايه معلمي. القطة بدها كرواسون. امرك يا معلمي. اهلا وسهلا فيكي. من وين انت؟ انا من بيروت. من بيروت؟ اهلا وسهلا وطف الجبن. يا الله عن جد انت مش طبيعي. هيك قالوا لي من ما بزتني الوالده. شو عم تعملي؟ شو عم تعملي؟ بدي اشرب شاي. لك لا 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 بلا بلا شاي، هاتي هاتي من ايدك. لك نستنى ليجي التنين مشان ما تنسد قابليتي. هلا انت خايف علي؟ خايف علي؟ ايه مو زبونتنا. ها؟ ايه وعاد. شو؟ وعاد. وعاد. الموبايل. خلص سمسمة مو وقتك هلا سمسمة، هذا صاحب الطنبور اللي عنا بالحارة. وين كنا؟ وأحلى وأطيب وأجمل وأرق. ما قلتي لي أنت من وين؟ أنا من بيروت. ليه بيروت؟ من قلبي سلام لبيروت. تاخذيني معك على بيروت؟ يلا روحي. امشي. يلا يلا تعي نروح. تيجي نجي.